يا ترى ايه اللي بيخلي حد يكسرك او يخون ثقتك ويشوف نظرة الألم في عينيك وبعدين يكمل حياته عادي كأنك مش موجود؟ هل فعلا نسي ولا في سر اخطر ورا التجاهل ده؟ في الفيديو ده يا جماعة هنعرف ليه الناس دي بتنام مرتاحة وانت اللي بتتقلب طول الليل. الناس اللي اذوك مش ناسيين اللي عملوه فيك، بالعكس هم فاكرين كويس جدا كل كلمة جارحة خرجت منهم وكل وعد كسروه وكل لحظة سابوك فيها بتنهار لوحدك محفورة جواهم. بس المدهش انهم بيتصرفوا كأن مفيش حاجة حصلت، كأنك انت اللي حساس زيادة او انك اللي مش فاهم صح. الموضوع مش انهم نسيوا ولا انهم غلابة مش مدركين، ولكن هم فاكرين كويس قوي بس مش عايزين يفتكروا، لان لو افتكروا لازم يعترفوا، ولو اعترفوا لازم يواجهوا حقيقتهم، ودي اصعب حاجة ممكن يعملها اي انسان مش مستعد يشوف الجانب المظلم جواه. كارل يونج عالم النفس الشهير يا جماعة قال ان جوه كل واحد مننا ظل، والظل ده بيضم كل الصفات اللي بننكرها في نفسنا: الأنانية، الغضب، الغيرة، الكذب أو القسوة. جوانب بنخاف نواجهها فبنخبيها، وكل ما بنحاول ندفنها تسيطر علينا أكتر. الناس اللي أذوك دول مش ناسيين، هم بس بيهربوا من ذنبهم ومن مسؤوليتهم ومن نظرتهم الحقيقية لنفسهم. علشان كده بيتصرفوا كأن مفيش حاجة حصلت، طبعا مش علشان يريحوك ولكن علشان يريحوا نفسهم، لأن الاعتراف بالأذى معناه إن الصورة اللي رسموها لنفسهم هتتكسر، ومعناها إنهم مش الأبرياء اللي بيحاولوا دايما يبانوا بالشكل ده. في الحقيقة هم مش بينسوا، هم بيرفضوا يفتكروا، علشان لو فتحوا الباب ده كل حاجة جواهم ممكن تقع. وبدل ما يواجهوا حقيقتهم بيختاروا انهم يخلوك انت اللي تشيل العيب، يقنعوك ان انت بتبالغ او انك حساس او انك انت السبب، وكل ده علشان هم يفضلوا شايفين نفسهم طيبين ونضاف ومظلومين. بس الحقيقة انهم عارفين اللي عملوه بس ما عندهمش الشجاعة انهم يواجهوه. اللي اذاك مش بينسى اللي عمله فيك، هو عارف كويس هو قالك ايه وكسرك ازاي وشاف بعينه ملامحك وانت بتتوجع. بس هو بيختار ينسى، مش لانه ناسي بالفعل، لكن علشان الاعتراف بالاذى بالنسبه له معناه انه بيتحمل مسؤوليه حقيقيه، وده تقيل جدا عليه نفسيا. مش كل الناس عندها الشجاعه انها تبص في المرايه وتشوف الوحش اللي جواهم، لانه لو اعترف انه جرحك هيضطر يواجه ان اللي عمله ده مش انساني، هتنهار الصوره النظيفه اللي هو رسمها لنفسه. علشان كده بدل ما بيواجه غلطه بيلاقي طريقة أسهل، إنه يرمي ظله عليك. الظل ده هو الجوانب اللي هو مش قادر يواجهها في نفسه: القسوة والغدر والتلاعب والأنانية. يرميهم عليك ويقنع نفسه إنك أنت السبب، إنك أنت اللي كنت صعب أو حساس أو مستفز، كأنه بيشيل التقل من على ظهره وبيحطه على ظهرك أنت، ويقعد يتفرج عليك وأنت بتتكسر من جواك. اللي بيعمله ده يا جماعة مش صدفة ولا جهل، ولكن دي آلية دفاع نفسي اسمها في علم النفس الإسقاط. إنه يرمي جوانبه السلبية على اللي قدامه علشان يرتاح، وبدل ما يقول أنا جرحتك يقول أنت اللي مزعج، أنت اللي بتهول، أنت اللي مش متزن. المصيبة إنك لو مش واخد بالك هتصدقه، وهتبقى أنت اللي بتحاسب نفسك على حاجات هو اللي عملها فيك. هو مش ناسي، هو عمل نفسه ناسي علشان يهرب من الحقيقة ويخليك انت اللي تتحمل وزر الحاجة اللي هو ارتكبها. وده أبشع نوع من التلاعب، لأنه بيأذيك مرتين: مرة بالفعل ومرة بالتشكيك في إحساسك. صمته بعد الأذى مش معناه إنه هادي أو رايق أو حتى ناسي. الصمت هنا مش علامة على البراءة، الصمت هنا سلاح نفسي متخطط له بعناية بيستخدمه ضدك وانت مش واخد بالك. كل ما هو يسكت أكتر كل ما انت تفضل تعيش جوه عقلك انت، وتعيد وتزيد في اللي حصل، تدور على تفسير، على جملة تريحك، على اعتذار يمكن يرممك. بس مفيش ولا في أي كلمة ومفيش اعتراف ومفيش حتى نظرة ندم، وساعتها الصمت بيتحول لحفرة وانت اللي بتنزل فيها بإيدك. اللي بيعمله يا جماعة مش ضعف، ولكن ده قوة شكلها هادي بس جواها سيطرة كاملة. هو عارف كويس انك بطبعك بتدور على حل، بتدور على الوضوح، وبيستغل ده. بيستخدم الصمت كطريقة تخليك تتعلق بأي حاجة بسيطة تطلع منه، لفتة، كلمة، أو حتى نظرة. وكل ما تتعلق أكتر كل ما حدودك النفسية تبدأ تتهز وتبدأ ترجع خطوة لورا، تتنازل عن غضبك، عن حقك وعن كرامتك، بس علشان تسمع منه أي رد أو أي حاجة تحسسك إنك مش مجنون. الصمت ده يا جماعة معمول علشان يخليك تشك في نفسك وتبدأ تسأل: هو أنا اللي غلطان؟ هو أنا اللي حساس زيادة؟ يمكن أنا فعلا ضيعت إنسان كان كويس معايا؟ هو سايبك تغرق في الأسئلة دي وهو واقف بيتفرج، وطبعا مرتاح. مش بس مرتاح، ده بيحس إنه مسيطر، لأنه طول ما أنت بتدور على إجابة هو ماسك اللعبة بإيده. الصمت اللي بعد الأذى مش صدفة ومش نسيان، ولكن ده أسلوب وتكتيك، وكل لحظة بتسكت فيها هو بيريح وانت بتنزف أكتر من غير ما تحس. في نوع من الناس يا جماعة عايشين طول الوقت في دور البراءة المطلقة،
الشخص ده ممكن يأذيك ويخونك ويكسر قلبك وبعدين يكمل حياته عادي جدا كأنه هو اللي اتأذى مش انت. ولو حاولت تواجهه هتلاقيه بيتقمص دور الضحية فورا، وتلاقيه بيقولك أنا كنت بحاول أساعدك أو أنا عمري ما قصدت أزعلك، مع إنك فاكر كل لحظة وكل جرح وكل حاجة اتكسرت جواك بسببه. كارل يونج شرح النوع ده من السلوك وقال إن في نوع من الناس بيعيشوا حياتهم جوه شخصية مصطنعة، شايفين نفسهم دايما كويسين طيبين وملايكة، وعلشان يحافظوا على الصورة دي بيبذلوا مجهود نفسي ضخم جدا علشان يتجنبوا أي شعور بالذنب أو بالخطأ. هما مش بس بيهربوا من الحقيقة، ولكن دول بيمسحوها وبيكتبوا بدلا منها سيناريو جديد يكونوا هم فيه الأبرياء. كارل يونج سمى الحالة دي الكفاءة الانفصالية، ودي معناها إن الشخص يقدر يفصل بين سلوكه وبين هويته لدرجة مرعبة. يعني يجرحك ويكذب عليك ويخونك وبعدين يقول بمنتهى الثقة أنا عمري ما أقدر أعمل كده، مش لأنه بينكر بس، لأ، ولكن لأنه فعلا مصدق إنه ما عملش كده. العقل نفسه بيخدعه وبيرسم له قصة تانية عن اللي حصل عشان الإيجو بتاعه ما يتهزش. والكارثة إنك ممكن تلاقي نفسك بتشك في ذاكرتك، هو فعلا قال كده ولا يمكن أنا فهمت غلط؟ معقول يكون ناسي؟ ساعتها اللعبة بتكمل لأنك بتبدأ تحس إنك أنت اللي قاسي أو بتحاسبه على حاجة مش حقيقية. ولكن الحقيقة هو بس ما يقدرش يتحمل يشوف نفسه في الدور المؤذي، فاختار إنه يعيش جوه فيلم هو المخرج والبطل والمظلوم فيه، وإنت للأسف مجرد ضحية تانية في السيناريو ده. في ناس يا جماعة بدل ما بيبصوا في المراية وبيقولوا أيوة أنا أذيت الشخص ده، بيروحوا قايلين لنفسهم ما أنا كنت مضطر أعمل كده، ما هو اللي خلاني أعمل ده. الشخص اللي بيعمل كده يا جماعة مش بس بيهرب من تحمل المسؤولية، ده بيعيد كتابة القصة كلها بشكل يخلي فيها نفسه البطل وانت الجاني. بدل ما بيعترف انه جرحك بيقنع نفسه انه كان بيدافع عن نفسه او انك انت السبب في اللي حصل، كأنه بيقولك انا كنت مجبر او انت اللي ضغطتني، انت اللي خلتني اعمل كده. واللي بيحصل هنا يا جماعة أخطر من مجرد إنكار. الشخص ده بيزور الواقع النفسي بالكامل علشان يحافظ على صورته الداخلية اللي هو فيها دايما صح ودايما ضحية الظروف أو ضحية الناس اللي حواليه. وعلشان الصورة دي تفضل سليمة لازم دايما يكون في شخص تاني يتحمل اللوم، وغالبا الشخص ده بيكون أنت. والمشكلة بتكبر أكتر لما بتيجي تواجهه، بدل ما بتسمع أنا آسف ما كانش المفروض أعمل كده، هتلاقي هجوم، هتلاقي ردود زي انت حساس زيادة او ما كل الناس بتغلط او انت اللي كبرت الموضوع. كل حاجة تحصل الا ان هو يعترف، ولو زودت المواجهة شوية ممكن يتحول من الهجوم للانسحاب الكامل او الصمت اللي بيقهرك. وده لان النوع ده من الناس مش بيشوف الذنب كإشارة على انه يتغير زي ما الشخص الناضج بيشوفه، ولكن هو بيشوف الذنب كعدو، كتهديد مباشر لكيانه، لان لو اعترف ده معناه انه لازم يغير نفسه ولازم يبص على جوانب في شخصيته مؤلمة جدا ومليانة شوائب وأنانية ونقص، وده بيكون صعب عليه جدا. فبدل ما بيعترف بيهاجم، وبدل ما بيحن بينكر، وبدل ما بيداوي الجراح بيكمل في الأذى. والنتيجة انت اللي بتخرج من الموقف مش بس موجوع ولكن كمان محتار، لانك مش بس اتأذيت ولكن كمان اتقالك انك السبب وانك تستاهل، وانك لو كنت اتصرفت بشكل مختلف ما كنتش هتتوجع. الحقيقة ان كل ده تهرب من الحقيقة، تهرب من الاعتراف وتهرب من الذنب اللي المفروض كان يكون بداية تغيير مش سبب للهجوم. لما تيجي تطلب من الشخص اللي أذاك إنه يتحمل مسؤولية اللي عمله، كأنك بتطلب منه حاجة أكبر بكتير من مجرد آسف. أنت فعليا بتطلب منه يهدم البنيان النفسي اللي قضى سنين يبنيه علشان يحمي نفسه. البناء ده مصنوع من الإنكار والتبرير والهروب والتجميل المستمر للصورة اللي بيشوف نفسه بيها. كل طوبة في البناء ده بتقول له إنه كويس أو إنه مظلوم أو إنه عمره ما كان السبب في أي حاجة وحشة حصلت في حياته أو حياة اللي حواليه. فلما تيجي تقول له أنت جرحتني أو أنت السبب في اللي حصل لي، الموضوع بالنسبة له مش مجرد مواجهة، ده بيترجمها جواه على إنها تهديد حقيقي لهويته ولنظرته لنفسه ولركيزته النفسية كلها. كارل يونج قال إن مواجهة النفس والاعتراف بالجانب المظلم منها محتاج شجاعة نادرة. مش كل الناس مستعدة تبص جوه نفسها وتقول أيوة أنا فعلا غلطت أو أنا أذيت أو أنا كنت أناني، لأن الاعتراف ده معناه إنه يبدأ يشوف نفسه بشكل مختلف، معناه إنه يراجع كل التصرفات اللي كان شايفها عادية، يعترف إنها كانت مؤذية، ودي مش خطوة سهلة، دي خطوة مرعبة. وعلشان كده لما تطلب منه يتحمل مسؤوليته تلاقيه بيتهرب أو بيهاجم أو بيسكت ويختفي، لأنك ببساطة بتطلب منه يعمل حاجة هو مش ناضج عاطفيا كفاية علشان يعملها. المشكلة مش فيك ولا في طريقتك ولا في حساسيتك، المشكلة في مستوى النضج العاطفي عند الشخص ده. في ناس مهما كبروا في السن عمرهم ما كبروا من جواهم، عمرهم ما اتعلموا ازاي يتحملوا ذنب او ازاي يواجهوا عيوبهم.
ازاي يعتذروا بدون ما يحسوا انهم بيموتوا من جواهم. في ناس حرفيا عمرهم ما وصلوا للمرحلة اللي يقدروا فيها انهم يقولوا انا غلطت، مش لانهم مش فاهمين ولكن لانهم مش قادرين، لان الاعتراف ده بالنسبة لهم معناه انهيار ومعناه فقدان السيطرة، معناه انك بتطلب منهم يقلعوا الدرع الوحيد اللي كانوا لابسينه طول عمرهم، حتى لو الدرع ده كان بيجرح اللي حواليهم. علشان كده لازم تفتكر دايما لما حد بيرفض يتحمل مسؤوليته، ده مش مقياس لقيمتك ولكن ده انعكاس لمستوى وعيه ونضجه النفسي. انت مش بتطلب كتير، انت بس كنت بتتعامل مع حد ما ينفعش تطلب منه حاجة مش موجودة فيه اصلا. من اخطر الحاجات اللي كارل يونج اكتشفها وفعلا خطيرة جدا هي حاجة اسمها اكراه التكرار. ودي معناها ببساطة ان في ناس بتعيد نفس الانماط المؤذية والمدمرة في علاقاتهم مرة ورا التانية من غير ما ياخدوا بالهم ومن غير ما يكون عندهم اي نية انهم يتغيروا. كل مرة نفس الجرح ونفس التصرف ونفس الطريقة اللي بيهربوا بيها من المسؤولية ونفس الأسلوب في التلاعب أو الإسقاط أو الصمت أو التجاهل، كأنهم مربوطين بحبل خفي بيرجعهم لنفس النقطة مهما حصل. اللي بيحصل هنا يا جماعة مش صدفة ومش مجرد شخصية صعبة، ده نمط نفسي غارق في اللاوعي. النمط ده يا جماعة هو الدرع اللي بيخبوا وراه خوفهم وضعفهم وعجزهم عن التغيير. علشان كده لما تفضل مستني منهم اعتذار أو لحظة وعي أو حتى اعتراف بسيط باللي عملوه، انت كده بتحبس نفسك في نفس الحلقة اللي هم محبوسين فيها ومن غير ما تحس. ولكن الحقيقة المؤلمة ان الحقيقة مش في انك تفضل تستنى، مش انك تصرخ اكتر او تشرح اكتر او تثبت انك اتظلمت. الحل الحقيقي انك تتقبل حدودهم النفسية، انك تتقبل ان الشخص ده ما وصلش وعمره ما هيقدر يوصل للدرجة اللي يقدر يواجه فيها نفسه او يواجه ضله او يعترف بخطأه او يبص لك بعين واعية ويقول لك انا فعلا اذيتك. كارل يونج قال لما تبطل تحاول تصحي اللي نايم، ساعتها انت اللي بتصحى وبتفوق. لان في لحظة معينة بتكتشف ان محاولاتك المستمرة في انك تصحي شخص مش عايز يصحى هي اللي بتسرق طاقتك وهي اللي بتأذيك اكتر من اللي حصل اصلا. بتدرك وقتها انك محتاج توفر النور اللي جواك، مش تديه لناس اختاروا انهم يعيشوا في الضلمة. وقتها بتبدأ قوتك الحقيقية بتخرج، لما تبطل تلوم نفسك على ردود فعلهم، ولما تبطل تشك في إحساسك أو تحاول تغير اللي جواك علشان هم يرضوا عنك. قوتك بتبدأ لما بتقول أنا مش مسؤول عن وعي حد غيري. قوتك بتبدأ لما بتختار الناس اللي فعلا يقدروا يشوفوك ويسمعوك ويتقابلوا معاك على نفس مستوى النضج والصدق والإنسانية. في راحة حقيقية في إنك تبطل تحارب علشان تنقذ علاقة مكسورة مع شخص مش عايز يتصلح، وفي سلام نفسي في إنك تبص لنفسك وتقول أنا أستحق أكتر، أستحق علاقة يكون فيها وعي متبادل واحترام متبادل ونور من الناحيتين. الحقيقة إن الاعتذار اللي مستني تسمعه مش دليل على قيمتك، ده مجرد مراية لمستوى نضج الشخص اللي أذاك. لما تبطل تدور على الوعي من ناس اختاروا يفضلوا نايمين، هتعرف تحرر نفسك. اختار تبص جواك مش بره، لأن الشفاء الحقيقي بيبدأ من اللحظة اللي بتبطل فيها تلوم نفسك وتبدأ تختارها.